اهلا وسهلا. غادي نقدم لكم اليوم les mini cigares بالطون والجبن الطري. هاد الوصفة بكثرت ما هي زوينة بكثرت ما هي سريعة جدا. على بركة الله. في إناء غادي نوضعو جوج علب ديال الطون اللي مصفي من الزيت ديالو، جوج معالق كبار ديال الزعتر والمسحوق ديال الزعترة، ملعقة كبيرة ديال النشا، كاس لارب ديال الجبن المبشور، ونجمعو الكل بعلبة ديال الجبن الطري. شكلت الورقة البسطيلة ديالي على شكل مثلثات صغيرة. غادي نوضع كمية صغيرة من الحشوة وغادي نطوي على الشكل اللي كتشوفوه قدامكم بدون ما انني نزير السيجار ديالي باش الحشوة تلقى فين طيب. غادي نكرر العملية مرة ثانية. انا كنستعمل الخليط ديال الماء والطحين الابيض باش كنسد الورقة ديال البسطيله. من بعد غادي نستف هادوك les mini cigares في un plateau وغادي ندخلو ال congélateur، وفي وقت الطهي النار تكون متوسطه، وحتى نخليو هادوك les nems شوية يتراجعوا عاد نبداو نقلي او ندهنوهم بشوية الزيت وندخلوهم الفرن. وشهيه طيبة.